صبحك يا عمي. هلا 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 بالأميرة، هلا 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 هلا. تقول لك أمي تميل عليها قبل لا تطيح. على نفوخ نفوخي أنت وأمك، قولي لها أصلا هو كان بده يميل ما بيستغني. طيب يلا بخاطرك. ألف سلامة. الله يقصف عمرك مجواكي. إن شاء الله تتكرسحي على هالمشية.